السلام عليكم. اللهم صل وسلم على نبينا الكريم. اللهم صل عليك رسول الله عليه افضل الصلوات وازكى التسليم. ان شاء الله راكم كامل بخير في صحة جيدة يا رب العالمين. نقدم لكم اليوم وصفه تقليدية واللي هي دولمه محشيه مجموعة يعني من الخضر محشيه باللحم المفروم والارز بصلصه رائعة جدا، بصلصه حمراء بالحمص ما شاء الله. وصفة رائعة جدا. على بركة الله. هنا عندي كمية من البصل، كمية من الطماطم، نقليهم جيدا في الطاجين بهذه الطريقة، ونضيف كمية من الحمص ونتبلوه بطبيعة الحال. هنا عندي كمية من اللحم المفروم، يعني فرمته في المنزل، يعني قمت برحيه في المنزل. هنا عندي كمية من الأرز، كمية قليلة فقط، وحبة بيض. وهنا نتبلو اللحم تاعنا شوية عكري، كمون، فلفل، عفوا الفلفل الاحمر اللي هو العكري، والملح، والقزبر والمعدنوس، ونضيفو الارز ونضيفو البيضة تاعنا ونضيفو رشه قزبر. بهذه الطريقة نعجنو كامل الخليط تاعنا، خليط اللحم تاعنا. شوفوا معنا حصلنا على قوام يعني مليح، نخلوه جانبا. هنا نوجدو الخضر تاعنا اللي رايحين نحشيوهم، كيما خوينا ال courgette او الكوسايه هكذا بهذا الشكل، والفلفل والبطاطا. لا حبيتو ديروا يعني طماطم، اللي حبيتو واش حبيتو تحشيو الخضر اللي حبيتو تحشوهم بهذا الشكل. خويناهم كامل وغسلناهم جيدا بهذه الطريقة. هنا حاجة فقط، لازم نواسيولهم القليل من الملح فقط للداخل باش ما يجيوناش الخضر تاعنا صامتين. نرشوهم بالقليل من الملح للداخل كامل ونحشيوهم باللحم المفروم تاعنا. شوفوا معنا الطريقة، والارز كامل ذلك الحشو. وهنا خطوة كذلك، خطوة لا يجب ان نستغني عنها، واللي هي نقليو الفلفل تاعنا، نقليو البطاطا تاعنا، نقليو ال courgette تاعنا. نمدو لهم فقط واحد اللون، يعني لون ذهبي فقط، يطلق لنا واحد البنه ما شاء الله، افضل من اننا نحطو يعني الخضر تاعنا في المرق مباشرة. بهذه الطريقة خداو يعني تحميره فقط، ماشي حتى يطيبوا كامل. وهنا في الطاجين تاعنا بعد ما درنا له الماء سخون بهذا الشكل، نحطوا الخضر تاعنا هكذا. شوفوا معنا الطويجين تاعنا بعد ما بدا يدخلوا طيب جيدا، وانتم يعني احرار حسب يعني القوام تاع المرق اللي حبيتو. حبيتو المرق تخليو المرق بزاف، حبيتو تنشفوها جيدا. هذه هي الدولمه الجزائرية اللي الكل كامل يعرفها واللي الكل كامل يحبها، يعني وصفه لابد ان تكون حاضره يعني في رمضان بهذا الشكل. شوفوا معنا، شهيتكم في الجنة كما يقولون. ان شاء الله هذه الوصفة تنال اعجابكم، ان شاء الله تجربوا هذه الوصفة. شكرا لكم على الدعم. مشتركين القدم بارك الله فيكم، مشتركون جدد مرحبا بكم في قناتي. ان شاء الله هذه الوصفة تنال اعجابكم. الى هنا وصلت الى نهاية الفيديو، الى وصفه اخرى، والسلام عليكم.